المهم اخوان السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. كتواجدوا في السوق ديال كاسابارتا، السوق في اللوجه مدينه طنجه، ابوني شي جيم شي تعليق زوين. المهم اخوان راه تحياتي للاخوان كاملين بدون استثناء اللي كيتفرجوا فينا، وكنتمناوكم تعملوا لنا شي جيم وشي تعليق زوين. المهم اخوان غادي نوريكم اليوم ان شاء الله المنتوجات ديال السوق ديال كاسابارتا كامل، اي معلومه اي منتوجات الناس ديال الحمام ولا الطيور غادي نوريوكم عن المباشر. هذا الاخ ديالنا ياسر فيما كنبغي ماشي فيديو كيعيط لي عبد اللطيف، كعرني بداك عبد اللطيف الاخوان. وانا حنايا تبارك الله واحد الكارونانتا ديال القطيطه اللهم بارك، شي حاجه في المستوى عند الاخ محمد. حنايا الخوت غنبداوكم عشاق القطيطه، غنبداوكم فيديو ديال الناس دو عشاق القطيطه. حنايا الخوت اللهم بارك. شحال الثمن هذا محمد؟ هادو الاخوان 800 درهم عشاق قطيطه، هادو 800 درهم اللهم بارك. فيهم شي ثمن بالمفاهمه محمد؟ 100 درهم اخر ثمن. ها هما فين هما اللهم بارك. هانتوما الخوت نويته وشي اللهم بارك، شي حاجه في المستوى كاليتي رائع فيه. ماشي ما جبتهاش معايا والله ما جبت. احنا الاخوات تبارك الله اللهم بارك. كاين شي حاجه الزبره اثمنه 40 درهم. ها حنا الخوت كاين واحد الكوبله ديال باتجي متسمى بيروس 130 درهم. احنا الاخوان المهم الاثمنه فيهم الاثمنه راه جد مناسبه. كاين الاخوه الاقفاز ديال السيباراسيون عاملين 195 درهم ديال السيباراسيون. كاين هاد الكره ديال الفيروس عاملين 70 درهم، كره واجدين اللهم بارك. كاين هاد جوج دفروخه باعهم السيد صاحبنا 50 درهم. هادو جوج فروخه تباعوا 50 درهم الاخوان، باقيين صغارين، باقي عادي باقي لا كيطرقوا الزوال، غادي يديوهم في تيسر الله. ها حنا الاخوان اللهم بارك. كاين هاد البياسه ديال القطيطه اللهم بارك. تبارك الله على السعر الدكتور، تحياتي. المستوى الثمن ديال 400 درهم. ها حنايا الخوت كاين هاد الكارونانتا ولاهم عاد شراهم، هما سقسيناش على الثمن. كاين واحد الكوبله ديال الخينيسي، هذه كوبله راه مزوجه، الثمن ديالها انت شحال عامله ديك حمزه تحت 100. هادو با محمد شحال عاملين؟ هذه واحد الكوبله عامله 600 درهم اللهم بارك بخينيسي، شي حاجه في المستوى راه ما تشوفوهاش هذا الاخوه، راه شويه تما كتورم كتكون فيها مزوج يكون طايره له شويه في السوق ماشي هيجاني كما سمعتوا. كاين هاد النانتا هادي تبارك الله 200 درهم اللهم بارك بخينيسي 200 درهم. كاين الاخوان شي حاجه ديال الكانر كيتكلموا اللهم بارك، الثمن ديالهم 175 درهم، فيهم مفاهمه. المهم الثمن الاخرين كيبقاو 150 درهم. كاين هذا في البيض اللهم بارك كيتكلم عامل 180 درهم. كاين هذا في الصفر عامل 155 درهم. المهم الاخوان كاين واحد جوج ديال لي زانسيبارا بالاثمنه ديالهم، الكوبله هذه مجوجه اللهم بارك، الثمن ديالها كتبقى 350 درهم. كاين هادو الاخوان غادي يبقاوكم 155 درهم. النانتات واجدين تبارك الله اللهم بارك، خدامين هادو كما كتشوفوا. 40 درهم اخي ياسين. انا اخ ياسين شي جمله الاخوان. جميع الموالاه ديالنا من طنجه صنكويره، شكرا بزاف بارطاجي والاخوان، تحياتي لكم. المهم الاخوان كاين شي حاجه ديال السبانجل تبارك الله، شي حاجه ديال الريمبو، كاين واحد الكوبله تبارك، كاين واحد الكوبله ديال الريمبو ها هما فين هما كارونات عاملين 450 درهم. كاين هادو عاملين كيبقاو فروخه، هادو راه باقيين فروخه الاخوان، الثمن ديالهم 80 درهم. هما الخوت هادو راه 80 درهم الثمن ديالهم بجوج بيهم. هادو عاملين 65 درهم فراخ هادو كما كتشوفوهم. كاين الاقفاص هادو عاملين
175 درهم. ها واحد كيوار اللهم بارك ديال قطيطه، هذا كيبقى 250 درهم. اخر ثمن 250 درهم. باقي فرق 2021. لا دا قطيطه تشوبيخو هو قطيطه، قديم كانوا كيقولوا تشوبيخو دابا زاد هو قطيط. احنا الاخوه اللهم بارك مع الاخ الكازاوي، شي حاجه تبارك الله غير قرقع هنايا اللهم بارك. احنا يا الخوت شحال اثمنه اخي عبد العالي؟ بياض 200 درهم الاخوان، العاديين 150 درهم. انتم الخوت حنايا الاخ ديالنا مولاهم راه لا غني على التعرف عبد العالي، راه الجوير ديالي ها هو فين هو. شي كلمات الجمهور اخي عبد العالي. انا كنشكر الاخ عبد اللطيف على هذه المبادره الطيبه اللي كيدير لنا. الله يرحم والديك جزاك الله خيرا. كيصور لنا تصاور زوينين الله يجازيه بالخير. وحنا كنطلبوا السلطات المحليه باش دير لنا واحد المكان اللي غنرتاحوا فيه ان شاء الله قريب ان شاء الله يا اخي قريب. راه كنتعذبوا كيكون شويه المعاناه في السوق، ولكن واخا هيداك راه ماشى الاولى اللهم لك الحمد. ان شاء الله حنا كنجيو لهذا السوق غير باش نحسوا الانسان بنادم يبدل الجو السهل، الانسان باش يتولع. وهذا المهم الاخوان غادي ندوزو معكم الاثمنه ديال هو قلنا الاثمنه ديال الزبره الاخوان. شحال عامله الزبره اخي؟ هذه كرونطاي 50 درهم بياسه اللهم بارك. كاين تما كرونطاي. وهاد الجوج ديال الفيروس هادو 400 درهم. هادي سبانكل كرونطاي تبارك الله، داخل شويه كرونطايات المربوط اللهم بارك. كوبله اللهم بارك راه مجوجه هادي. هاد الكوبله هادي الكوبله كتخرج الريمبو يا هاديك الكوبله الاخوه راه كتخرج الريمبو اللهم بارك. الاثمنه ديالها شحال؟ هادي الاثمنه ديالها 500 درهم اللهم بارك. راه كيخرجوا من الريمبو الاخوه الناس اللي كتعرف تبارك فيه. هادو شحال دايرين الثمن ديالهم؟ 60 درهم. هادو 60 درهم الاخوه الراهي الواجد تبارك الله نتوما كتشوفوا 60 درهم. الاثمنه راه جد مناسبه الاخوان. المهم الخوت غادي ندوزوكم ان شاء الله ربي للسوق عاوتاني نزيدوكم شي حاجه عند الاخ فاسي. ندوزوكم مع الاخ فاسي. فاسي اجي شحال كتقول في هاد الكالوبسيط؟ 35 دريس. هذا راه 35 دريس يا الاخوان. ها هو فين هو. وهاد انت اللي حداه هذاك 20 الفرق 200 درهم الاخوان. 200 درهم. وهاد ليزان سيبارب 160 درهم. ليزان سيبارب الاخوان. هاد الكناري شحال عاملين؟ كناري 150 درهم الاخوان. ها هما راه الاخ ديالنا الاخ فاسي. هو فين واش كلمه الجمهور ديالنا؟ شي حاجه مرحبا، اللي بغى شي حاجه بثمن مناسب، ثمن الجمله اللي بغى. هانتوما سمعتوا الخوت الاثمنه راه الاثمنه كما كيقول لكم الاثمنه راه جد مناسبه. اللي بغى النمره ديالو راه غنعطيوها لكم. قول النمره ديالك على المباشر اخي عبد العالي. ما قلت ليش النمره بلاد 07 77 16 37 77. عاوده 07 77 16 37 77. فيروس شحال عاملين؟ فيروس هادو شحال عاملين؟ فيروس ماشي هما هادو الاخوان ملي كنا صورناهم السوق اللي قبل من هذا. الثمن ديالهم 80 درهم. اللهم بارك فيهم شي طفرات زوينين. هانتوما الخوت اللهم بارك. شحال هاد جوج ليزان سيبارب؟ شحال؟ هادو 400 درهم. جوج ليزان سيبارب 400 درهم. اخوان الاخ عبد العالي هو معنا مول المنتوجات اللي كنا صورنا قبل الاخ فاسي. المهم الاخوان نسينا ما قلنا لكمش النمره ديالو. قلنا النمره ديالك اخي عبد العالي 94 01 06. هذا الاخ ديالنا راه من كازا. وتحياتي للاخوان كازا كاملين. دعموا لنا الدراري ديال كازا في السوق تبارك الله اللي كيدخلوا لنا الطيور من كازا حتى هما المدينه طنجه. هانتوما كتشوفوا الخوت اللهم بارك راه غير الواجد عنده. المهم عاودنا لكم هاد اللقطه باش تزيدوا تشوفوا راه الاثمنه قلنا لكم في اللقطه اللي قبل منا. الاثمنه المهم لا ديك الاثمنه راه بياض عامل ديال الكامر 200 درهم والصفر 150 درهم.
هادو الواجد 60 درهم. ها هما الاخوان، هادو قلنا لكم كتخرج الريمبو عامله 400 درهم، وهادي حتى هي 400 درهم بحال بحال. هادو الزبره كرون طاي تبارك الله 50 درهم. غنقوزوكم جهه الطيوره الخضر دابا. شحال عاملين هاد جوج سبانكل؟ 200 درهم. واحد جوج ديال سبانكل 200 درهم. اللهم بارك. وهاد كارت كروستيل 800 درهم. احنا الاخوان واحد كارت كروستيل تبارك الله مستوى رائع، الثمن ديالو 300 درهم. عشاق كناري، هانتوما الاخوان واحد كارت كروستيل تبارك الله شي حاجه بالمستوى، الثمنه ديالو 300 درهم. وهادو العادي هذيك اكاط 200 درهم من واحد الاخوان، 200 درهم من واحد. هذاك المالينوا 200 درهم حتى هو كيقول فيه كلام عنده المالينوا. النمره ديالك اخاي، قلنا النمره ديالك. 06 واخا عاودي تقال 06 42 42 58 02 29. باش كتقول فهمتي، كتقول ثقيل. هاد القفوزه شحال عامله؟ ابراهيم شحال عامله القفوزه؟ 40 درهم. عندك 40 درهم. زيد هادو دلوح ياسين شحال عامله القفوزه اخا ياسين؟ هاد القفوزه شحال عامله؟ 20 درهم. وهادو ديال المالاكا 70 درهم. هادو د المالاكا 70 درهم الاخوان، الثمن ديالهم راه مستعملين. هاد البياسه الكنار شحال كتبقى اخاي ابراهيم؟ واحد الكرت تبارك الله. نذكر ولا ننسى في المستوى باينه فيها. المهم راه تخافش من لا ديتي، هادي راه محفوظه شويه من الريح والمسائل. هادي هي كافونه اللي كتكون في الساعه ديال الريح. الناس اللي كيجيبوا الطيور من السوق احسن كافونه في السوق هي هادي، 12 طير ما كيفرعوش الريح. المهم الثمن ديالها 200 درهم كتبقى. الثمن فيكس اخاي ابراهيم ياك؟ الثمن فيكس اخاي، الثمن فيكس ياك؟ الثمن ديالها فيكس الاخوان. المهم هاي فين هي. دابا هذا ندوز عند الدراري ديالنا. اللهم بارك وزيد في ذلك. شحال عامل هاد الكالوس؟ 35,000 الواحد بياس. احنا الاخوان اللهم بارك هادو 35,000 البياسه، 350 درهم. 350 درهم شي حاجه دم مليح. اللهم بارك. هاد البيرو شحال عاملين اخاي ياسين؟ شحال عامل هاد كرونطاي شحال عامل كرونطاي؟ هاد كرونطاي الاخوان 220 درهم. النتا ديالو شحال عامل الثمن؟ المهم كوبلا الاخوان 450 درهم. 450 درهم. الاخرين عاديين شحال كيبقاو اخاي ابراهيم؟ هاد السبانكل هادو شحال؟ هاد السبانكل 180 درهم. نتا التكساس شحال؟ 180 درهم. دوبل شحال؟ 20 درهم. اللهم بارك. النمره ديالك اخاي ابراهيم؟ عاودي النمره ما بحالي ما تسمعتش شويه. 06 67 97 76 22. المهم اخوان هذه النمره الاخ ابراهيم اللي صاحبنا حتى هو اللي غني هذا التعريف. الاخوان كاملين كيعرفوه. الاثمنه راه جد مناسبه الاخوان. هانتوما كتشوفوا اللي كنقول لكم هو اللي كاين عند مباشر تبارك الله. كالوبسيط راه في المستوى في هذه الساعه، راه كالوبسيط قلالين شويه. هانتوما كتشوفوا 350 درهم. كارونات تما اخي ابراهيم هادو ياك جوج كره. هادو جوج كره الاخوان، راه جوج كره تبارك الله. هاد الجوج هادو هادي كوبلا اللهم بارك. هادي شحال عامله الثمن ديالها اخي ياسين؟ 65,000. هادي الاخوان 650 درهم اللهم بارك. خدمت ولا والو اخي ابراهيم؟ المهم الاخوان راه كتسمعوها اللي كاينه اللي خدمات يقول لكم خدمات، ما خدماتش راه ما خدماتش، فهمت؟ وفيها الثمن مفاهم، كاينه مفاهمه. المهم قلنا النمره ديالك اخي ياسين 06 05
97 77 23. المهم الاخوه اللي بغى شي حاجه مرحبا، وهادو هما الدراري ديالنا صحابنا في السوق اللي كيكونوا معنا دائما وكيدعمونا. تحياتي لهم هذا المنبر، هذا الاخ ابراهيم، اخ الصمادي حتى هو. المهم الاخوه الاثمنه راه كيعملوا اثمنه جد مناسبه وشي حاجه عاوتاني في المستوى. هاد القفوزه شحال عاملين اخي ياسين؟ ابراهيم هاد القفوزه شحال عاملين اخي ابراهيم؟ ابراهيم القفوزه شحال عاملين هاد؟ هما الاخوه كاين هاد القفوز هادو 60 درهم، ما فيهمش الوكالات داكشي. هما الاخوه اللي غيشريهم غادي يركب لهم الركابات ديالهم وداكشي. المهم الاثمنه ديالهم 60 درهم، بحال كاملين بهم اخي ابراهيم، بحال ثمن واحد. اللي بغى شي حاجه راه النمره الاخ ابراهيم راه قلناها لكم. ها هو الاخ ابراهيم راه قلنا لكم النمره ديالو، الاخ ياسين قلناها لكم. وتحياتي للاخوان كاملين الدراري. ابراهيم ديالنا دابا راه مشغول دابا، فهمت؟ جازي بحال هكا باش. هادو الدراري ديالنا والجيران ديالنا اللي كيكونوا معنا دائما كيساندونا حتى هما. ها هو اللي كيجيب مليحه. فاس اللهم بارك. الهازار شحال من الثمن ديالو هذا؟ 200 درهم. اللهم بارك. شحال ضارب اخي؟ راه ضارب العام الثاني هذا. العام الثاني بدل له غير الكاجا الا بغيتي تصنتو، حتى تصنت علق وتصنت على الفوضى ديالو شنو هي؟ الحسنيه. هادو الخضره الحداديات والحسنيه. هادو الخضر الحفاضه ديالهم تبارك الله، الحسنيه والحداديه. اللهم بارك. الهازر اللهم بارك. سيدي الله يسخر. اللهم بارك. فين الاخ ديالنا عاوتاني اللي غاني على التعرف الجوير ديالي هذا. اللهم بارك. هذا الجوير ديالي من السقفيه راه كيبيعوا حنا وياه حدا بعطيتنا. غنبداو من الطيور ولا نبداو من النتوجه؟ اللي حبيت. غنبداو من الطيور. كلشي ديالي. اجي بحال شحال عاملين هاد الفيروس؟ فيروس 60 درهم، ديك الكارد البين و80. بلاتي هايدي. هذا الذكر هو اللهم بارك ديال الالبينو شحال عامل؟ 80 درهم. 80 درهم، ثمن جد مناسب. والعاديين؟ هذه 60 درهم. العاديين هما الاخوان 60 درهم. لا انت تاهما انايا عاود لا انت البين. لا انت تاهما ثمنهم شحال عامل الاثمنه هاد الالبينو؟ لا انت الالبينو شحال؟ 80 درهم. اللهم بارك. ثلاثه لا انت البين. بارك الله. هما الاخوان الثمن راه الاثمنه جد مناسبه. فول بادي عاود. فول بادي شحال عامل؟ فول بادي 100 درهم. فول بادي 100 درهم. اللهم بارك. هذا 3 درهم. هنا راه جد مناسبه. الكانر شحال عامل الكانر هذا؟ هاد الكانر شحال عامل اخي؟ 50 درهم. ما كتسمعوش. كانر 150 درهم كيتكلم. اللهم بارك. هذا تبارك الله. ابراهيم. يلا ابراهيم شحال عامل هاد الكانر ابراهيم؟ ابراهيم شحال عامل هاد الكانر ابراهيم؟ ثم الاخوان هذا جاسبي تبارك الله شي حاجه في المستوى. حنايا قلت اللهم بارك. وهذاك المقنين؟ المقدم 250 درهم. احنا الاخوان 250 درهم مقنين. هذا راه باينه في دار فوق في رجلو بويض. شكون ضرب هذا ضرب شي 6 شهور ولا 5 شهور، راه باقي شويه. المهم صوفي راسو مزيان. وهاد الجزر هذا بلدي هذا شحال؟ هذا بلدي اللهم بارك ديالنا دبلد عامل 35,000. هما الاخوان غادي نكملوا معكم مع الاخ ديالنا عاوتاني. لا دابا باقي ليه شويه. العشاق قطيطان وما مخلطين راه شويه تخالط فيه. شحال الثمن ديالهم هذا واحد؟ 250 درهم. احنا الاخوان اللهم بارك 250 درهم. هانتوما النمره ديال الاخوه اللي بغى شي واحد شي حاجه. احنا الاخوه الاخ ديالنا معانا. السلام عليكم تبارك الله عليكم. 0626 50 86 29. هما الاخوه اللي بغاهم ها هما فين هما تبارك الله. الاثمنه راه جد مناسبه. هما الخوت اللي بغى شي حاجه راه مازال عنده الحمام حتى هو في الدار. المهم اللي بغى شي حاجه يدخل على راه النمره ديالو هي هذه. هما نتوما كتشوف هاد الكحله هادي شحال؟ 350 درهم. هادي راه 350 درهم. الناس ديال قطيطه باقا لا وجدت هادي. ما كتشوفوا راه الدوره د العينينا باقا ما وجدتش. هما الاخوان ندوزوكم عند
ما عنديش مع داك الشيء ما كنعرف له مجال. شكون من هذا؟ حمزه اذا عندك نعرف داك الشيء. اخوان احنا اللهم بارك معنا الاخ حمزه اللي كيدعمونا في السوق من الايامات الاولانيه ديالنا. هانتوما كتسمعوا الخوت شي كلمه الاخوان حمزه. هو كنهضر مع الاخوان ديالنا يزيدوا لنا في الولاعه ومرحبا بهم كلشي رخيص. مرحبا. شحال ثمن هذا الكاميرا؟ 140 درهم كاميرا. احنا يا الخوت 140 درهم الكاميرا. اثمنه عن مباشره الاخوان انتم كتسمعوها. راه السوق كيختلف كل واحد باش كيغني. راه كل واحد شحال. هذاك البيض شحال؟ البياض هذاك 170. البيض 170 درهم. هذا اللونغانو لونغانو ديك اللوينسا هادو بقاو 200 درهم. هذا هو ديك النوينته 200 درهم اللهم بارك. الناس اللي باغيين يعملوا مساتر هذا تبارك الله ميستو مزيون ديال لونغانو. هانتوما شوفوا خوتي ها هو راه كيجمع العش دابا عاد. محبين ديالو محبين ديال لونغانو. المهم الاخوان غادي نزيدو ندوزوكم ان شاء الله عند اخ حمزه عاوتاني عنده شي بياسات. فين هما اخي حمزه ديك البياسات؟ كانر يوسف خاوا احنا الاخوان عنده شي حاجه عاوتاني هنا. شحال ثمن هاد الكانر هادو؟ 140 درهم اخا. هادو كيغطيهم ناقصاش كانت شويه ديال الشجر الاخوان ضروري كيعمل لهم بلاستيكه باش ما كيضربهمش شي الريح. ناقصاش السوايع هادو الا خرج شي من الريح راه كيضرب الريح شويه طيب كيفرها. كانر يوسف. احنا يا خوت اللهم بارك راه السلعه كانت مغطيه الشجر الاخوان كما قلنا لكم. ثمن هاد الكانر اللي مغطيه شحال عاملين اخي حمزه؟ 140 درهم اخي عاطف. 140 درهم راه بحال الثمن اللي بغيت. طريف فينا الحدد هو في هو. احنا يا الخوت واحد حدد اللهم بارك عشاق الحدد. واحد حدد الثمن ديالو شحال الحدد؟ 80 درهم كيبقى. 80 درهم. فينا البردو لا هو اسبانيولي. واحد بردون ديال العش تيدخلوهم الكاميرا شوفوا. انتك هانتوما شحال الثمن ديالو؟ كيبقى 300 درهم. هذا الثمن ديالو 300 درهم. عشاق بايترو عبد الطباخه يا بايترو. فين هو بايترو؟ بايترو. غنوريكم الاخوان بايترو عشاق ديال بايترو. بايترو فين هو اللهم بارك. شحال الثمن ديال بايترو؟ 100 درهم الاخوان. كيتكلم اللهم بارك بايترو نتوما كتعرفوا الكلام ديالو. المهم الاخوان باش نرجعوكم شويه للولاعه وغنبين لكم المنتوجات ديال السوق كامل الاخوان. كنتمنوا الخوت اللي كيتفرجوا في الفيديو ضروري يدعمونا بشويه بارطاج شويه ديال الجيم. المهم الاخوان ما تنساوش اخواني دخلوا لنا شويه ديال الابوني الله يرحم والديكم. شحال عمليه الكانر؟ احنا الاخوان جوج ديال الكانر اللي مطربشين ها هما فين هما. بايطه شحال؟ 170 درهم. احنا الاخوان كتشوفوا كتسمعوا البيضه 170 درهم. وهادو هما شحال قلتي كيبقاو الثمن الاخرين؟ فروخه راه 100 درهم. نتوما سمعتوا الخوت كلشي عام مباشر. فروخه ديال الكاميرا 100 درهم. هذاك النانته اللي واجده 170 درهم. كيور شحال؟ هذاك جوج بيهم نانته تقال لك اللي مطربشين هذوك راه جوج بيهم نانتات. هذه راه نانته وهذه راه نانته اخوان. وهذه راه عين حمراء. هاد الفرخه هذه راه عين حمراء عاد راه تتلبل دابا. هما الاخوان راه 100 درهم كيقول فيها. واخا تكون معنا على المباشر. قلنا النمره ديالك ها الاخ ديالنا مول الكناري هادو. خرجتي معايا وما عاد عملت النمره جديده. المهم الاخوان اللي بغى شي حاجه يتواصل بينا في النمره ديالنا 0607 23 95 36. شكرا الاخ ديالنا. السلام عليكم اخوان. نقوزوكم شي حاجه ديال الحمام تبارك الله في السوق ديال كاسابرطه في اللوجه. نقوزوكم ان شاء الله محبين ديال الخينيسي اللهم بارك. شحال عمليه خينيسي اخي؟ الكار شحال؟ هاد الكار ديال الخينيسي الاخوان 35350 درهم. راه الاثمنه اللي كنقول لكم في المباشر هي اللي كاينه. داك النوينته اللي معاه نانتا الاخوان 25 200 درهم 250 درهم. خلي الصحة. احنا الاخوان 250 درهم. المهم الاخوان باش نكملوا لكم الفيديو قلنا لكم هادو كار كل واحد وحديته. الكار المولى والنانتا السيد الكار 350 درهم والنانتا 250 درهم. كاين هذاك الكحل تبارك الله هو فين هو. شحال الثمن ديال الكحل؟ هذا 200 درهم اللهم بارك.
خايف فضال بغينا النمره ديالك على حسب ديك انت لا بغا شي واحد غدا كتذكر. المهم الاخوان ها السي مفضل معنا بشي كلمه اللي فام ديالنا خاي فضل. كنشكروا الناس ديال السوق وكنشكروا الموالات كاملين ديال الطيور وفيفا المغاربه وفيفا طنجه. كنتمنوا الاخوان يزيدوا يدعمونا شويه في السوق ديال كاسابلاطه الاخوان. المهم الاثمنه راه جوزنا لكم ديال الكحل 250 درهم. جوزكم الكرونه انت ديال خينيسي انت السيد صاحبنا فضل والذكر ديال مولا. شحال النمره ديالك اخي فضل عاودوها لهم. انتم سمعتوا الاخوه راه عاودنا لكم النمره ديالو. النمره ديالك واخا نجوزوها مباشره اخي النمره ديالك ما تذكر. المهم الاخوه اللي بغا تذكر تبارك الله ديال الخينيسي قول لي النمره ديالك بجوج 06 20 150 86. اخوان تجوزوا معنا الدراري في باش ماشي مشكل. المهم اللي بغا يجوز معنا ماشي مشكل. النمره ديالك اللي بغى شي فواياج اللي بغى شي فواياجور حتى هو راه موجود. هادو راه الدراري ديالنا ديال السوق اللي كنقول لكم الاثمنه الاخوه راه هي اللي كاينه. هانتوما كتسمعوا الخوت. شحال هاد الرسطوس هادو؟ الرسطوس شحال عاملين؟ هادوك 250 درهم. الاخ مفضل اللي عطاكم النمره قبل ما هاد السيد. احنا الاخوان الثمن الاخراني يديروا شحال كيبقاو الاخراني الثمن مفضل 200 درهم. احنا الخوت. المهم غادي نكمل لكم ان شاء الله في فيديو في السوق الاخوان ما بغيناش نقطعوكم. شحال عاملين هاد الفيروس؟ 50 درهم. تبارك الله. احنا الاخوان تبارك الله شي حاجه ديال الفيروس 50 درهم. كاينه هنا فراخ كاينه واحد كوبله تبارك الله واجده. هانتوما الخوت. المهم الاخوان اللي بغيتو النمره ديال السيد صاحبنا قول لي النمره ديالك اخي. 06 انتم سمعتوا الخوت الاثمنه سمعتوا كلشي على ودناكم. يعني حتى النمره السيد اللي بغى يتواصل معاه مرحبا. اخوانا ندخلوا عند الاخ ديالنا بجيدو ان شاء الله يا ربي. جيدو منو مادو جيدو المهم الاخوان غادي نجوزوكم ان شاء الله واحد الكارونات ديال الخينيسي. ها هما فين هما الاخ مجيدو. ها هو يجي قلنا الاثمنه ديالهم. كاين عاودو تما واحد العنباره فين يستيدو. كاين هذا الكار هذا هادي نانتا الاخوان. الكار ديالها هو شحال عاملين داك الكارونات اخي مجيدو ديال ماشي بحال هكا اخي مجيدو. بغينا النمره ديالك بزاف الدراري كيستقسيو عليها. 06 03 27 17 22. المهم الاخوان هذا هو الاخ مجيدو صاحبنا حتى هو معنا في السوق. المهم الاخوان الثمن ديك باقي لك الكارونات اللي صورناهم السيمانه اللي فاتت. لا والو. هما الاخوان اللي كانوا سقساونا على ديك الكارونات راه تباعوا. هاد الجوج هادو شحال عاملين اخي مجيدو؟ هذاك 700 درهم. هادو الاخوان 700 درهم الثمن ديالو. اللهم بارك. هانتوما الخوت نانتا بلانكا كاروسا كما كتشوفوها. هاد نانتا هادي شحال؟ نانتا هادي 400 درهم. اللهم بارك. عيالي تبارك الله. هما الاخوان طاحت شويه الشا راه وقع ما متكرفوش شويه في هاد الشا. هاد البياسات هادو شحال عندهم هما يقولوا؟ هذوك تباعوا. ها واحد جوج طوسيين هادو قال لك راهما تباعوا الله يسخر مولاهم فيهم. اللهم بارك. شحال خرجوا شحال مشاو هادو؟ 70 درهم جوج طوسيين. المهم الخوت حنا نجوزوكم عن السوق ان شاء الله عند مباشر في السوق. احنا الاخوان تبارك الله هادو واحد جوج ديال الفريزي اثمنه فيهم اثمنه جد مناسبه. داهم الدري صاحبي هادو 150 درهم الواحد. هذا الدكار فريزي والنانتا ديال المكسيك. اللهم بارك. هانتوما الخوت تبارك الله واحد الكارونات. اللهم بارك. شحال عاملين هاد الكارونات؟ هادو واحد الكارونات 500 درهم. راه الاثمنه جد مناسبه الاخوان. كما سمعتوا السوق راه اصبح شويه طالع في القطيطان ولكن هذا راه شويه مخافض الثمن ديالو.
المهم اي ما نمشوش في السوق غادي ندوز لكم اللايف ديالو. هاد الفروخه شحال دايرين؟ درهم وجوج. المهم 50 درهم كيقول فيهم هذا مولا وما حضرش. تجوزنا النمره ديالك، قول لي النمره ديالك. المهم الاخوان مولا كاطيطان انا نجوز لكم النمره ديالو على المباشر 06 62 35 29 71. دوز معنا في الكاميرا. المهم الاخوان ها هو الاخ ديالنا مول كاطيطان. النمره ديالو عاود لهم النمره باش يزيدوا يسمعوها 06 62 35 29 71. المهم هانتوما سمعتوا الاخوان، ها هما فين هما كاطيطان ديالو اللهم بارك. الاثمنه راه جد مناسبه الخوت. هانتوما راه الثمن اللي كاينه في المباشر كاينه في السوق الاخوان، ماشي شي حاجه ديال المبالغات ولا شي حاجه. راه الثمن اللي كيبيعوه كيقولوا لنا في الكاميرا كيبيعوه. تحياتي جميع الموالاه. غادي نزيدو نكملوا لكم فيديو الاخوان على الدري ديالنا. السلام عليكم اشرف، فين با؟ مزيان بخير. اشرف شحال كتقول في هاد الكارونات؟ هادو الاخوان كارونات الصوبيانو الراس قديمه اللهم بارك. هادو النوع الصوبيانوس كيكونوا مخلطين شويه ولكن كيدخلوا الصوبيانوس مزيانين كيجيو في السماء. ديالك 06 14 73 06 14 73 06 66. الاخ اشرف هو معنا. هذا راه الجوير ديالنا حتى هو تبارك الله. المهم الحميمات راه هما موجودين، الاثمنه راه كامل الاثمنه جد مناسبه. اللي بغى شي حاجه يتولى معاه في الدار عنده شي حمام كيطيروا مزيونين. هذا راه الجوير ديالي شفتم تبارك الله شي حميمات عنده في المستوى. المهم الاخوان غادي ندخلوا لكم شي حاجه عند الدري ديالنا وما ندخلش 200 درهم. المهم الاخوان الخينيس 200 درهم اللهم بارك. المهم الخوت عطيني النمره ديالك دوز معايا قول لي 06. امين الله يرحم بك. شي كلمه اللي فام ديالنا بيبات ديالي درهم جوج بيهم مع 300 درهم جوج بيه اللهم بارك. كار داخل فيها شويه كركيروله يا ديالنا انت وهذا الكيوار يا الثمن ديالهم 300 درهم. عطيني النمره ديالك 06 06 52 52 54 54 63 63 43. كان راضي مع السوق المهم الاخوان هما شي حاجه ديال مخلطين كاطيطان صوبيانوس. المهم مخلطين كاين شي حاجه ديال المونيو كيما اللي تما. شحال عاملين هاد الكرم؟ شنو هاد الكرم ديالك عام عبسه؟ كمل هاد الكرم شحال؟ 70 درهم. احنا الخوت واحد الكرم زيون تبارك الله عامل الثمن ديالو 70 درهم. احنا الخوت هاد النانت هادي شحال عامله؟ كيوار تا هو شحال عامل الثمن ديالو؟ 80 درهم. هانتوما الخوت 80 درهم اللهم بارك. هادو شحال عاملين الثمن ديالو هاد نانتا يا؟ هاد نانتا 70 درهم الخوت. وهاد البياس هادي شحال عامله؟ 100 درهم يا. هادي واحد النانتا راه مولا بوحديتو مع شي تكريره. النانتا ديال الروستو هادي النانتا ديال الروستو تبارك الله شي حاجه في المستوى. شفنا الخوت اليوم شويه الشطاحه الحمام كرفش شويه. المهم راه ضروري بنادم اللي غادي الحمام غادي يكبس ان شاء الله وغادي يدوش غادي يكون الحمام مرتاح. راه الحمام كامل كيدوش الاخوان. تجوز معنا عطينا النمره ديالك المباشر. المهم الاخ ديالنا هو هذا 06 17 88 26 61 سميه العسري. هما الاخوان اللي بغى شي حاجه مرحبا. انتم سمعتوا نمره السيد كاين عنده واحد جوج سيمبريز ها هما فين هما اللهم بارك. شحال الثمن ديالهم هادو؟ 400 درهم. هما الخوت تبارك الله 400 درهم واحد جوج سيمبريز ها هما فين هما جوج كوبلا اللهم بارك. هادي مو ها هما فين هما. شحال اخي؟ 600 درهم. هذيك شحال تبارك الله 300 درهم. هذا الخريصان هذا ماشي قطيطه هذا الخريصان اللهم بارك. الثمن الاخراني ديالو شحال كيبقى هذاك؟ الثمن الاخراني ديالو 28 الاخر 280 درهم الاخوان 280 درهم. وهذا الزرق هذا
هذا 100 درهم. الزرقاء هذا 100 درهم. هذو القط كيكونوا مزيونين في السماء، كيكون فيهم سلاطرين شويه. المهم النمره ديالك اخي، النمره ديالك 06 04 29 68 سميه ابراهيم. المهم الاخوان هذا الاخ ديالنا ابراهيم اللي شحال هو معنا في السوق تبارك الله، راه الاثمنه جد مناسبه كيبيع بها، مولوع قديم اللهم بارك، وعنده شي حاجه في الدار في المستوى. اللي بغى النمره ديالو يدخل عليه، ومعروف فواياجور بزاف. باقي لك فواياجور اخي ابراهيم، فواياجور ديال السباق. اللي بغى شي حاجه يدخل عند الاخ ابراهيم. المهم الاخ ابراهيم هو قال لكم النمره هو معانا. اللي بغى شي حاجه، هذا النوفو ساتيليت 80 درهم. هذا الفرخه ديال اللهم بارك شحال؟ 70 درهم. وهاد العنيبره حيني سيات سما كاينيه كنا انت رصاده يا. المهم الاخوان الاخ ديالنا هو فين هو اللي لا غني على التعريف، حتى هو مولع قديم تبارك الله. شحال الثمن ديك شي كلمه للجمهور؟ هذاك كنقول 120 درهم 170 درهم ثمن زوين اخا. تحياتي لزامي كاع الخوت كاع العشره، كيف ما كتشوفوا السوق ديروا شي ابوني خويا. شكرا جزاكم الله خيرا الاخوان. يساهل الثمن زوين 170. المهم هاد نوريوكم عن مباشره الاخوان. هاد البراق ديال هذا شحال؟ هذا 200 درهم. سبيانو قديم هذايا. اسمع الاخوان، ها مولا شحال اخي الثمن ديالو؟ 200 درهم. النمره ديالك 06 38 120 21 60. هانتوما سمعتوا النمره ديالو. سميه ايوب بوغابه. حنا الخوت سمعتوا السنه ديالو. داري ما قلت لناش النمره ديالك على ديك انت رصاده. النمره ديالك 06 زيد 38 52 66 03. المهم الاخوان سمعتوا النمره ديالو. اخي احمد النمره ديالك؟ النمره ديالك 33 09 13 ولاد كوبلا. كوبلا هادي 150 درهم اللهم بارك. هادو ديال الطريق ديال المسافه من العرض اللطيف عاشق الطيور والحامل العربي، عاشق الطيور والحامل. المهم الاخوان ها واحد التكر ديال الخنيسي عند الاخ بلال. شحال عامل التكر هذا؟ 600 درهم اللهم بارك. ثم الاخوه اللهم بارك. هذا 600 درهم الخط. شحال عامل التكر هذا اللهم بارك؟ المهم الاخوه ملاتي ما قطعنا لكم شي واحد هذيك. النمره ديالك اخاي بلال؟ قلنا النمره ديالك 06 40 12 46 47 في الاخر 44 في الاخر الاخوان 44 في الاخر. سميه بلال. هاد الكيور هذا شحال قلت الثمن ديالو هذاك؟ هاد الكيور هذا 300 درهم الاخوان اللهم بارك. احنا يا الخوت اللهم بارك. اثمنه راه اثمنه جد مناسبه الاخوان 300 درهم. هادو عشاق خنيسي السما، راه خنيسي مزيون في السما. المهم الاخوان الاثمنه راه سمعتوها. هاد الكارونه انت شحال الثمن ديالو؟ هادو الكارونه انت 400 درهم. هادي النانتا ياه، هذا هو الذكر وهادي النانتا. هاد البيروس هادو شحال كيقولوا فيهم؟ هادو 80 درهم بياسه الاخوان اللهم بارك. كاينه النانتا واجده راه باينه راه واجدين اللهم بارك. كاين هاد الكيور هو فين وراه واجد انتم كتشوفوا البوس. المهم الثمن راه الاثمنه جد مناسبه، راه 80 درهم راه الواجد دابا نتوما عارفين حاجه كاليتي الدار كيكون شويه طالع الثمن ديالها في السوق. ندوزوكم عند الدراري ديالنا عاوتاني هنا نشوفوا شنو عندهم. شحال عامله كوبلات خينيسي؟ شحال عامله كوبلات خينيسي؟ 600 درهم. هذه 600 درهم. سمعتوا القط 600 درهم. النمره ديالك اخي؟ 600 عمر ميمون. هانتوما القط المهم سمعتوا الاثمنه ديال خينيسي اللهم بارك.
خدم مزيون فيهم. المهم الثمن ديالهم نتوما سمعتوا الثمن فيكس. الثمن فيكس شحال كيبقى 500 درهم ثمن الاخراني يا الاخوان. المهم غادي نوريكم ان شاء الله شي حاجه ديال الخينيسي اخر. هاد الكار هذا شحال هذا 500 درهم. احنا القوت هذا 500 درهم الثمن ديالو. هذه هذه تباعت، شحال تباعت؟ هذه تباعت 35. 35 هذا تبارك الله. حق هذه في السماء، فهمت؟ السماء في الارض ما بغيت. نتوما سمعتوا الخوت الاخ ديال ناقه لكم هذه تباعت 35,000 فرنك. هذاك هو النتا ديالو. هو النتا ديالو شحال عاملين 100 درهم. اللهم بارك. وهاد العنيبرات هادو هاد جوج العنيبرات 70 درهم الثمن ديالو. هاد فواياجور باقي لك شي حاجه في الدار تبارك الله مزيونه. المهم عطينا النمره الاخوان ماشي يشاهدوا هو كيديو النمره ديالك. قول لي 06 14 آه. 8 آه. 14 8 20. سميه عبد الله زياد. عبد الله زياد. المهم الاخوان هانتوما اللهم بارك واحد الطريقه دبل مزيونه. الثمن جد مناسب فيها. وما سمعت فضل العنيبرات شحال الثمن ديالهم وفواياج. عاودنا الاثمنه ديال العنيبرات 7000. هذوك اقل فيهم 100 درهم. هذوك 30. حاجه ديال الكانر. خير شريف مزيان بخير. شحال من الكانر؟ شحال هاد الكانر؟ 180. هادو بويض شحال 180 درهم. عندنا الاخوان الاثمنه 180 درهم بالابيض. وهادو شحال كيبقاو هادو الثمن الاخراني؟ الثمن هادو شحال كيبقاو 150 درهم. هادو الاخوان 150 درهم. هاد البيرو شحال عاملين الثمن ديالهم 100 درهم. اللهم بارك. كارونا انت تمايا والله الاخوان كارونا انت ديال البيروس عاملين 100 درهم. كاينه هنا. هما الاخوان غادي نبداو لكم ان شاء الله بمنتوجات ديال الطيور. قلنا اخي شحال من البيبيروس هذا؟ 13. شحال دابا المثال هادو شحال عاملين؟ 10 درهم. هادو الاثمنه ديالهم 10 درهم ديال الكامر 10 درهم. وهادو ما ديال الاستيه هما بحال 10 درهم. باش نشوف لك هادو الاخوان راه ماشي الاستيه عاديه الاستيه كاينه. وهادو شحال عاملين هاد الوكالات 4 دراهم. المهم هادو ديال العشاش ديال الكامر. الناس اللي كتبغي داكشي ديال العشاش ديال الكامر شحال الثمن ديالهم هادو؟ هادو 4 دراهم الاخوان. غادي نوريكم كاملين فيهم 4 دراهم كاملين اثمنه. هما الاخوان باش ما نطولوش في الفيديو راه الاثمنه هادو كاملين 4 دراهم اللي كتشوفوا كاملين. دابا غندخلوا لكم مينيطوبا ان شاء الله. شحال هاد المينيطوبا؟ هاد المينيطوبا 25 درهم. هذه كامله خدامه من الطيور كاملين الا كانر ومقنين. الثمن ديالهم كاملين مينيطوبا 25. المهم الاخوان الثمن ديال المينيطوبا كامله 25 درهم. هذه هي المينيطوبا غايفينيه 25 درهم الثمن ديالها. هاي فين الاثمنه ديالها 25 درهم. هادو شحال عاملين هادو ديال كيلو؟ 20 درهم. هادوك كيلو 20 درهم ديال بيروس وكالوبسيت وكانر. هانتوما الخوت. كاين هاد الزراره عادو 10 دراهم خالطين. كاين خالط تفاح 10 دراهم حتى هو. كاين الوكاله الاقتصاديه 25 درهم. هما الاخوان كاين الوكاله الاقتصاديه هي هذه. الاثمنه ديال المقنين طائر الحسون هذه الشيه عامله 10 دراهم. هذا النيجر هذا اللي كحال الاخوان النيجر واللهم بارك عامل 10 دراهم. كاين الاخوان هذه الماكله ديال الحوت كبيره عامله 40 درهم. كاين الطيسان هادو 5 دراهم. اخوان نوري لكم اي منتوجه غادي نوري لكم. هادو البانيوس ديال القطوط وديال الجره عاملين 15 درهم. كاين هادو الصبوعه ديال الطيور ديال المقنين بهذاك درهم. هادو كنعملوا فيهم بيضات وكاين اللي كيعمل فيهم شي تقاوس ولا شي حاجه 5 دراهم الوحده. كاسيات لا هذاك ماشي مبيع هذاك لا. عندي جزادين 22
مترو على 50 فرنك. المهم الاخوان كاينه شي حاجه ديال الاعشاش، ها هما فيهم الاعشاش عاملين 5 دراهم. هذه التعميره ديالهم عامله 5 دراهم حتى هي، كاع عمرو فص منها. ممكن هادو الوقافات 2 دراهم. كاين الوكالات الاقتصاديين 25 درهم. كاين بانيوز ديال الدوش 25 درهم. كاين الاقفاص 45 درهم. الاقفاص هادو ديال كازا. المهم الاخوان كاين شي حاجه تبارك الله ديال الصنادق ديال بيروس عاملين 40 درهم. الصنادق ديال بيروس كاين هادو عاملين 45 درهم. الشرابات ديال الحمام كاين هادو عاملين 20 درهم ديال بيروس ديال كامر. عطيه الثمن الاخراني هذا. كاينه فيرتيفيت كاينه الصغيره. فيرتيفيت كاينه الصغيره هذيك كبيره 12500، كاينه الصغيره 65. المهم الاخوان كاينه هذه 10 دراهم ديال كيكي ديال كناري. كاينه مينيطوبا ديال الشريره ديال الحسانيه هذه 25 درهم. كاينه مينيطوبا ديال كولور 25 درهم حتى هي. كاين هذه ديال فيشر وديال لي زانسيباراب عامله ديال بيروس عامله 20 درهم. المهم الاخوان اي منتوجات غادي نوصلوا لكم ونوريكم داكشي كما هو. هذه ديال كيلو ديال كالوبسيط فيها الزريعه عامله 20 درهم. كاينه تبارك الله هاد الكاميرا والله بارك كيتكلم عامل 180 درهم. كاين الطواجن ديال الحمام بايطاس ديالهم كلشي عاملين 15 درهم. عطيه 625. اخوان احنا تبارك الله كاين هادو كاسياس ديال الحمام. هانتوما كاسياس ديال الحمام كاسيوم هذا هادو ديالنا اخوان، المنتوجات ديالنا ديال الحمام الثمن فيهم احنا الاخوان كاين هادو ديال الحمام الاثمنه ديالهم 300 درهم. انا نوريهم لكم هما فين هما هادو الثمن ديالهم 300 درهم. ها الشكل ديالهم كيفاش كيجي، هي بحال هذا وصل. ها الشكل ديالهم كيفاش كيجي. المهم اخوان السلام عليكم، وهذا هو اخر فيديو اللي غادي نقدموا لكم. هذا هو الاخراني ديال الفيديو. السوق انتم شفتوا كيفاش جاز، كيفاش معاناه. انتم كتشوفوا معنا هذا الاخ ياسين، تبارك الله على الدراري ديالنا كامل. وهذا الاخ ياسين حتى هو كازاوي، عبد عالي كازاوي. معنا با ايوب طوبرين الى غني على التعريف، وكنتمنوا بالاخوان يدعوا له بالشفاء، الله يجيب له الشفاء العاجل ان شاء الله يربي. با ايوب بدر الغزال عاوتاني هو معنا بوبري، وكنطلبوا الاخوان الله يجيب الشفاء با ايوب بوبراني اللي كيسهر معنا في هذا السوق الخميس والحاد، وكيبقى معنا دائما بوبراني في السوق. كنتمنوا الاخوان اللي كيشوف هذا الفيديو ان شاء الله بكلمه الخير ديالكم ان شاء الله يجيب الشفاء ويبقى معنا دائما مسكين معنا في السوق. المهم اخوان هذا هو الاخر ديال الفيديو. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.